السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. والله إني لا يغمرني فرح كبير بتوجيه شيخنا أرشد الفاروقي طلبه لي للحديث لخريجي المعهد العالي للدراسات الإسلامية ديوبند في قسم الفقه والإفتاء تجاه مسؤوليتهم في هذا الشهر الفضيل. أقول الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. لا يخفى على حضراتكم أحبابنا أن هذا الشهر الفضيل شهر الطاعات والمبرات والقربات، شهر يضاعف الله فيه الحسنات ويغفر فيه السيئات، شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. وهذا شهر التسابق للخيرات، الأجر فيه مضاعف، ولا يعلم ثواب الأعمال إلا الله عز وجل، حيث يقول ربنا تبارك وتعالى في الحديث القدسي: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. فالمجازي لهذه الأعمال هو الله جل وعلا. هذا الشطر الأول. الشطر الثاني: أوصي الخريجين في قسم الفقه والإفتاء التدقيق في المسائل وعدم الاستعجال في الإفتاء، بل واجب عليهم أن يدرسوا كل مسألة بتمعن ويطلعوا على آراء الفقهاء، ثم إذا سئلوا أن يفتوا إذا كان لديهم علم بما سئلوا عنه، وإلا فيمتنعوا من الإجابة، لأن الفقيه إنما يتحدث عن الله، فالمسؤولية كبيرة التي تقع على عاتقهم. عدم الاستعجال في الفتوى والتدقيق في جميع المفاصل والبحث الشديد في كل مسألة حتى يعينكم الله عز وجل على الإجابة الموفقة الصحيحة لكل مسألة. الشطر الثالث متعلق بالشطر الأول، عندما يوصي العلماء الناس بطاعة الله وبالقرب من الله عز وجل، واجب عليهم أن يكونوا هم أشد الناس قربا لله وأشد الناس محاسبة لأنفسهم، حيث يقول ربنا تبارك وتعالى: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. إذن الواجب عليك أيها الحبيب أن تعمل بما تعلم، وأن تطبق الأحكام أولا، ثم تخبر به الناس.
فالقدوة الناس ينظرون له منظار أنه لبس زي النبي صلى الله عليه وسلم، ومن لبس زي النبي صلى الله عليه وسلم لأنه أصبح من ورثة الأنبياء كما أخبر المصطفى عليه الصلاة والسلام، فالأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما بل ورثوا العلم، فأنتم يا أحباب القلب ورثة الأنبياء. واجب عليكم وعلينا أن نتبع المصطفى عليه الصلاة والسلام ونعمل بالسنة ونقتدي بالمصطفى عليه الصلاة والسلام. والواجب علينا أن نكون أشد الناس حرصا على طاعة الله عز وجل وعلى القرب من الله عز وجل. وعلينا في هذا الشهر أن نحسن مراجعة حفظنا لكتاب الله عز وجل، فهذا الشهر لا يخفى عليكم فيه أنزل القرآن، وفيه ليلة خير من 1000 شهر، قيام ليلة من لياليها إذا كان ليلة القدر يعدل 84 سنة. هذا تقدير تقريبي لأذهاننا، أما الأجر والثواب الحقيقي لا يعلمه إلا الله عز وجل، فهو المجازي. فواجب عليك أيها الحبيب أن تكون من أشد الناس تعلقا بكتاب الله، قراءة وحفظا ودراسة وتفسيرا. المسألة الرابعة: لا تشغل نفسك في هذا الشهر في أمور جانبية، بل استغل كل دقيقة وكل لحظة بذكر الله، بتلاوة كتاب الله، بدراسة القرآن وتدريس القرآن وتعليم القرآن. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من أهل القرآن، أن يجعلنا وإياكم من خاصته تبارك وتعالى، وأن يجعلنا وإياكم من العلماء العاملين المتبعين لسيدنا محمد سيد المرسلين صلى الله تعالى عليه وسلم. وأسأل الله تعالى أن يبارك في حياة شيخنا المفتي أرشد الفاروق حفظه الله، وأن يمد له بالصحة والعافية والسرور. اللهم لا تفرق جمعنا إلا بذنب مغفور وتجارة لن تبور، بجاه سيدنا محمد الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. من فجر يوم 12 من رمضان 1446 من الهجرة
النبوية الشريفة الموافق ل12 من آذار 2024 من الميلاد. دكتور إسماعيل البرزنجي الموصلي الحسيني.